احنا كنا بغينا اليوم عندي ثلاثة النقاط مي بون جو بونس تي ان بون ماتش كان ريتم دو بيلز ايكيب هما ايزون بوكو دو كاليتي ميم في لو بون ديالهم يقدروا يبدلوا واخا عندهم لي زابسون ديما عندهم اون ايكيب à 100%, mais je pense que la première mi-temps c'était un peu équilibré, même si on a les situations. Qu'on a quand même l'attaque, contre-attaque d'Yel Home, on a contre-attaque d'Yel Na. C'était vraiment un bon match, je pense, à suivre. Dommage, ma joue Bzef de les buts, mais c'était un bon match ouvert de haut niveau. Mais Lyon te lave les détails. Hier, il dit même à le match, il fait le Wydad ou la Raja ou la Lefa ou la Kat lave les détails. Lyon, les détails, mais que nous, je m'en ai. Mais c'est pas grave, on a vu une bonne équipe du FUS Lyon, je pense. On a tenu tête au Wydad, même si on espérait mieux. On va pas dire qu'on est content, parce qu'on n'est jamais content quand on perd. On est même très déçu, parce que qu'on a brûlé à Verdun, Jibo, Verdun, Nortaf, Dar. Mais voilà, il faut travailler, il faut vite regarder de l'avant pour vite un cheval Qoddem. C'est important de prendre des points, le championnat est très serré. Match واحد كتشوف راسك تقدر تشوف القدام وملي كتخسر خاصك تشوف اللور دونك فو فيت كون راجيس اون ا ماتش ابر راشيد كي فيت امبورطون اي ابري اون فا انكور ا واتزم دونك اون ا دو ديبلاسمون مي اوجوردي شو كونتون دو الدراري دي جوور زون فان بون ماتش بالنسبه لي سي دوماج كي زون با ايتي ريكومبونسي اليوم لا ما كنهضرش على التحكيم كتعرفوني دابا خمس سنين راني في البطوله اون بليس جمعنا الخميس يمكن مع لي زاربيتر ماشي سهله ليهم ديما غنعاودها سي ان ترافاي تري ديفيسيل خصنا نعاونوهم اليوم واش كاين غلط ولا ما كاينش سي ميم با مون بروبليم انا اللي كنشوف هو لو جو اليوم اون ايتي بيان اكيليبري اون اوري بو غاني اون اوري بو ميريتي دو بيردر اوسي سي ان ماتش اوفير التحكيم يفي بارتي دو فوتبول يفي بارتي دي ريزولتا اليوم ما كانش معنا يمكن ما نعرف مازال ما شفتش مي شي نهار غيكون معنا شفنا مره اخرى اكادير كانوا كيغوتوا علاش كان بينالتي يمكن ديالهم دونك فوالا سا سيكيليب في العام على هادشي كنقول ديما المدرب ما خصوش يبكي المدرب اللي كيبكي على التحكيم خصو يسكت خليهم يخدموا دونك اليوم اللي كنقول انا اون اوف ما نقدرش ما نقولهاش ديريكت اجوردي اون با بارلي دو لاربيتراج اون بارلي دو ماتش جو بونس سيت ان بون ماتش سي دوماج بور لي جوار باسكو ايزون في بوكو ديفور مي اون فا ترافايي بور كو ا لافنيغ اون سوا ريكومبونسي. Mais voilà, l'arbitre, ce n'est pas facile. C'est une équipe qui est en Champions League. C'est une équipe qui a des joueurs d'expérience. C'est une équipe qui a du talent. Ils ont plus de talent que nous. Ils ont un effectif. Aujourd'hui, Lyon, je ne sais pas si les absents d'Yali. Quand j'ai des absents, c'est encore plus difficile. Nous, on n'est pas une équipe qui peut se permettre d'avoir trop d'absents. Nous, on a encore fait rentrer des jeunes, comme Azoud. Voilà. Mais c'est un plan de jeu. On a fait une tournée qui a voulu aller les contre-attaques. Et d'ailleurs, à la fin de match, on a fait les contre-attaques que le Kora. Mais quand on a le Kora, on n'avait pas de problème. C'était un plan de jeu. C'est dommage. On aurait pu en profiter. Mais aujourd'hui, on a joué une équipe de haut niveau. Je pense que je peux féliciter les joueurs. Benoum, les Kodrou, ils ont fait Moustaoui. Kodrou, un match, ils ont au niveau de Yalom. دابا المشكل اللي عندنا ديما هي خصك تعاودها ماشي ديرتها مع الوداد من بعد ماتش اخر ما تقدرش دير هذا الماتش مدرب ديما بحال الجمهور غيشوف ديما لاربيتر غلط وهو اللي عنده الصح دونك ما شفتش لي زيماج انا اللي كنقول سي لاربيتر ولا كان غلط خصنا نعاونو ولا ما كانش غلط برافو عليه سي سون ترافاي موا جو مو كونسونت سور لو جو اي فو ايدي لي زاربيتر نعاونها ماشي نقدر نجي انا ملي كنربح لاربيتر كان معايا غنقول لاربيتر مزيان وملي كنخسر غنقول لاربيتر ماشي مزيان اليوم دار الخدمه ديالو يا دي جون كي لي جوج ولا دار غلط يا لا فيدراسيون كاين بزاف حوايج انا ديما غنعاونهم غنكون معاهم لي زاربيت جي توجور ايتي ديغيغ سي دي زاكتور تاهما خدامين معانا مشينا في واحد بروجي اللي غنبقاو فيه ديما من ديبي دو سيزون قلناها بالحق الرئيس هو اللي غيهضر على هذا البروجي باسكو الناس يمكن غيسحب لهم البروجي ديالي بروجي ديال لو كلوب ملي كتكون مدرب كتمشي مع البروجي ديال الكلوب الدراري اللي مشاو دابا كنبنيو فرقه بحال اللي قلنا كنثيقوا في لي جون ديالنا خصنا شي فريق اللي في المغرب خصهم يثيقوا في لي جون باسكو سنا واحد مره السوق غيخوى دونك اليوم لعبنا بن عبيد عنده 20 سنه باش عنده 20 سنه ازود عنده 20 سنه اللواني ولد الفرقه كان عندنا بوسباع 2000 واحد لعب 2000 كان في لوبون سي لا بوليتيك وكنثيقوا في هادشي النتائج قلتها لكم مره اخرى وغنعاودها كان فرقه واحده اللي غادي البطوله
كان فرقه واحده وري ما خصكمش تنساو ماشي كل عام غادي شي حاجه وماشي كل عام غتبان العام اللي كان شي عام ولا عام ونص كنا في دومي فينال دو لا كوب دو لا كاف ودينا جوج مرات لا انا ان اني ترانزيسيون يفو لاكسبتي اي نون لاكسبت حنا في الكلوب حنا ما عندناش مشكل في هذا الشيء حنا عارفين فين بغينا نمشيو وبان لي الجمهور ديالنا فهم دابا بيان سور الناس باغيين يشوفوا ان فوسفور بحال كان فوسفور غيكون انا نقولها لكم دون لي زاني افنير غيكون ان فوسفور و encore اليوم كتشوفوا ان فوس واخا مع لي جون اليوم مع الوداد اللي كتلعب تشامبيونز ليغ ولا ملي لعبنا الرجاء ربحناهم ولا اكادير اللي كتلعب كاس افريقيا ولا بركان لا ديفيرونس ماشي كبيره سي جوست ان بو ديكسبيريونس اللي غتجي لهم بحال ولا ان جون ما يلعبش فيه غيهز هاد ليكسبيريونس باتنا ملي وصل باتنا اللي كتقولوا باتنا كان عنده 25 سنه كان زيد كان غيمشي 26 اللي مشى زير باتنا قبل ما يدير 26 كان في الفاتح توحنا كان كيهضر على باتنا صبرنا معاه باش يوصل وعندنا الدراري اليوم اللي كنصبروا معاهم وملي غيديروا 26 غتشوفوا غيديروا بحال مراد غيديروا بحال السعدان غتقولوا كانوا عندهم الصح هي هادي سا سابيل اون فيزيون ملي عندك اون فيزيون سي ديفيسيل شوف هي اون شوز كون دي كون تو شانج لي شوز كون تو شانج لا مونتاليتي او ديبي كيضحكوا عليك ابري واحد الوقت كيقولوا سي دانجرو ومن بعد في الاخر كيقولوا سي ايفيدون